بيكم. يلا سوا نعمل طبخة في ساعة أو ساعة وربع بالكتير قوي. وصفة سهلة جدا ومغذية. هنعمل سوا صينية كوسة عملتها بطريقة ماما، بس حطيت التاتش بتاعي فيها وبضيف ليها شوية نعناع مجفف علشان بابا بيحبها كده جدا، وجربوها بقى علشان ذوق بابا في الأكل خطير. وعملت فراخ مشوية بصوص رهيب وشوربة كريمة فراخ بالبطاطس. يلا بينا سوا نشوف المقادير. معايا 2 كيلو كوسة نضفتها وغسلتها، وجبت شوكة وبغرسها فيها وعامل خطوط طولية علشان تديني الشكل ده. وبعدين بقطعها حلقات عادي، وممكن تقطعوها لنصين او 4 انصاص، وبعدين تعملوها زي مكعبات كده منمنمة على حسب الشكل اللي بتحبوه. وماما بتحب تعمل الكوسة بالفلفل الاخضر، فاحنا هنستخدم فلفلتين. ومعايا حوالي 10 او 11 واحدة من الطماطم، وقطعتهم علشان اعرف اضربهم في الكبة كويس. وقبل ما نضرب الطماطم بحب اني اضرب البصل الاول، فحطيت بصلاية متوسطة حمراء وبصلاية متوسطة بيضة. ومعايا 4 أو 5 فصوص توم كبار، بقشرهم واغسلهم عشان القشر ما كانش نضيف قوي. لما بيبقى نضيف معايا مفيهوش اي شوائب مش بغسلهم. وهاخدهم احطهم في طبق واحط عليهم معلقة من الملح وشوية من الفلفل الاسمر والكزبرة الناشفة، وادعكهم كويس بايدي. وبعدين بعصر الطماطم. وبصراحة بقى ماما بتعصر الطماطم وخلاص على كده، ولكني بحب اضيف معلقة من بتاعة الاكل سكر، ومعلقة زيها من الصويا صوص الغامقة، لان اصلا الصلصة الجاهزة بتاخد لون غامق مميز كده علشان بيضاف عليها صويا صوص. والخطوة اللي جاية برضو هحط التاتش بتاعي فيها. ماما بتحب تجيب حلة تشوح فيها البصل مع سمنة بلدي وتحط باقي المكونات وتسويها عادي، ولكني هجيب صينية وبرضه هحط سمنة بلدي فيها وهشوح البصل يدوب يعني يدبل معايا، ولو بتحبوا تخلوه ياخد لون دهبي عادي براحتكم. وبعدين هنزل عليه بصلصة الطماطم واقلب كويس ودقايق بالظبط، وهضيف شرايح الفلفل الاخضر واقلبهم مع بعض شويه، وهسيبها تتصلصل شويه كده مش كتير لاني هدخلها الفرن تكمل تسويه. انا بحب صينيه الكوسه اكتر من الحله لاني بدخلها الفرن، فبستفيد باني بحط معاها الفراخ تتحمر بالمره، وكمان الكوسه بتبقى فيها تكه كده وانتوا بتاكلوها ما بتبقاش طريه خالص زي المستويه في الحله. اخدت الصلصه وضفتها فوق الكوسه ووزعتها على الصينيه كلها، وضفت شوربه حسب الرغبه وقلبتها مع الصلصه والكوسه كويس قوي. وما تنسوش ان الكوسه من الخضار اللي بينزل ميه كتير. وبعدين رصيت عليها الفراخ المسلوقه وجهزت لها صوص رهيب هيعجبكم قوي. انا كان عندي صوص ترياكي فاخدت منه معلقه طعام ومعلقه زيها من الصويا صوص الغامقه وزيهم من دبس الرمان. وبعدين حطيت توم بودره وبصل بودره وبابريكا مدخنه وشويه من الروزماري وكزبره ناشفه، وقلبتهم كلهم مع بعض. وطبعا مش هحط عليهم لا زيت ولا سمنه ولا ملح، عايزين تضيفوا فلفل اسمر مفيش مشكله. ودهنت بالفرشه الفراخ ودخلتهم الفرن. وانا كنت محضره بطاطسيه كبيره مقطعاها مكعبات صغيره وهحطها في صينيه على النار مع معلقه سمنه كبيره. ومعايا لسان عصفور على شعريه علشان لسان العصفور عندي كان خلص، وتقدروا تعملوها باي مكون منهم بتحبوه سواء شعريه بس او لسان عصفور بس. ومعايا بصلايه صغيره هقطعها مكعبات. اول البطاطس ما بدات تتغلف بالسمنه وتدخل كده في بدايه مرحله التحمير وما بقتش تلزق معاكم كده، هضيف اللسان العصفور عليها واقلب لغايه لما ياخد لون ذهبي. وبعدين هننزل عليهم بالبصل المكعبات، وانا فضلت البصل الاحمر عشان يدي للشوربه شويه تسكير. وبعدين لما كله اختلط سوا والبصل شبه دبل معايا خدتهم كلهم ونزلتهم على شوربه سخنه بتغلي وقلبتهم شويه مع بعض. وبعدين ضفت حوالي من 2 ل3 لبن، وحطيت شويه زعتر مجفف وقلبتهم مع بعض سوا، ولو عندكم زعتر فريش عادي زي ما تحبوا. وبعدين جبت بوله وحطيت فيها شويه من الشوربه السخنه وضفت لها معلقه طعام دقيق وممكن تستبدلوه بنشا، وقعدت ادوبها كده في الشوربه كويس. وبعدين دلقتها في حله الشوربه تاني علشان تربط القوام مع بعض. طبعا ما تنسوش تبصوا على الفراخ في الفرن لاننا هنطلعها قبل الكوسه ما تستوي علشان بتكون اتشوت وخدت معايا لون حلو قوي. وبنسيب الصينيه بتاعه الكوسه تكمل بقى سوا براحتها في الفرن، وبتطلع بتبقى بالشكل القمر ده. وعايزه اقول لكم جمالها انها ما بتبقاش مهريه كده، والشوربه كانت استوت وبجد منتهى اللذاذه ومشبعه جدا.
والفراخ رهيبة بجد. الحلقة اللي جاية هتبقى مخصوص بس لأنواع الدهان اللي ممكن نحطه للفراخ المسلوقة ويخليها زي المشوية بالظبط، ومن غير بقى طرطشة زيت ولا فرقعة سمنة بقى وبهدلة، كله هيبقى تحت شواية الفرن. وطبعا تقدروا تسووا الفراخ على طول في الكوسة وتختصروا وقت كبير وتحطوا كله مع بعض ني في ني، ولكن احنا بنحب الشوربة فبنحتاج نسلق الفراخ الأول. وكمان بحب أدبل البصل مع السمنة، وعادي ممكن تعملوا برضو خطوة البصل والطماطم وتحطوها على الكوسة والفراخ مش مستوية برضو عادي زي ما تحبوا، وقدموها بقى مع رز أبيض أو رز بشعرية أو حتى عيش. أتمنى تكون الوصفة عجبتكم وبالهنا والشفا.